رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. سأل سائل بعذاب واقع. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. من الله ذي المعارج. من الله ذي المعارج. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا. إنهم يرونه بعيدا. ونراه قريبا. ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل. يوم تكون السماء كالمهل. وتكون الجبال كالعهن. وتكون الجبال كالعهن. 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 ولا يسأل حميم حميما. ولا يسأل حميم حميما. حميم حميما. حميم حميما. يبصرونهم. يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. من عذاب يومئذ ببنيه. من عذاب يومئذ ببنيه. फिर से. من عذاب يومئذ ببنيه. यौम है या यौमी है? ध्यान से पढ़ें. फिर से. लौ यफ्तदी. लौ यफ्तदी min عذاب يومئذ ببنيه. وصاحبته وأخيه. وصاحبته وأخيه. وصاحبته وأخيه. وصاحبته وأخيه. وفصيلته التي تؤويه. وفصيلته التي تؤويه. ومن
وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون صلاتهم ला को ला नहीं पढ़ सकते, क्या पढ़ सकते हैं? नहीं, फिर से पढ़े अल्लज़ीना वल्लज़ीन फी अम्वालिहिम हक़्क़ुम मालूम लिस्साइल वल्महरूम लिस्साइल वल्महरूम والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم फिर से فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين فما للذين كفروا قبلك مهطعين قبلك مهطعين قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين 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 أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون كلا إنا خلقناهم مما يعلمون يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون फिर से فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.